اليوم جبت لكم الوصفه اللي غتهنيكم من مشاكل ديال الكحه او الكحبه. اللي عنده الكحبه ديك المفرطه اللي كيبات يكحب ما كتفوتوش، كيعمل سيروات، والو ما كتفوتكش هاد الوصفه. البنات ولا الولاد راها وزاله، زوينه للكبار وزوينه للصغار. يلا خليكم معايا حتى لاخر فيديو باش تعرفوا الطريقه ديالتها ونهضروا عليها شويه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بكم بناتي ولادي، ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي، ونلقاكم هذا الفيديو باحسن حال. اليوم بناتي ولادي بغا ندير معكم واحد الوصفه ومجربه. هاد الوصفه البنات ماشي غير غادي ندير هاد الوصفه، انا عملتها للجوج ديالي. كانت فيه واحد الكحبه خايبه، كيبات لي كامل ويكحم، ما خلينا سيروات، ما خلينا حتى شي حاجه. المهم عملت ليه هاد الوصفه، غير تلاقى مع واحد السيد وقالها لي وعملتها ليه. المهم عملت 3 ايام سكتت عليه الكحبه، ما بقاتش فيه الكحبه نهائيا. ودابا حتى جربناها وعرفنا فيها منافع كثيره، ودخلت الجول وقريت على هاد البذور كاملين اللي حاطه هنايا، عرفتهم لاش كيليقوا، وعاد قلت غنعملها مع بناتي ومع ولادي ومع اي واحد مريض الله يشافيه اللي فيه الكحبه. عرفتوا دابا مع دابا الحال بدا كيسخن، الانسان مولف كيلبس الحوايج بزاف. دابا ملي ولا الصهد كاين اللي كيتعرى كيبقى عابس لي ما عارفش راه بانه غيضربوا البرد. حيت الا كنتي كتلبس الحوايج بزاف خاصك ماشي تحيدهم دقه واحده، بشويه بشويه حتى الداد ديالك تسدي على داكشي. المهم البنات بلا ما نطول عليكم، هاد الوصفه البنات هي عندنا حب رشاد. كما شفتوا البنات حب رشاد راه ليه منافع كثيره وكيليق بزاف د الحوايج، ماشي غير الكحه. راه مزيان العظام، مزيان كيسخن، مزيان الهشاشه، مزيان الامساك، بزاف د الحوايج. دخلوا الجوجل وقراو عليه وغتلقاو المنافع ديالو بزاف وتا المضره ديالته. دخلوا لجوجل البنات، ماشي اي حاجه كتشوفوها في اليوتيوب كتمشيو ديروها، خاصكم حتى تعرفوها لاش كتليق عال باش البنات عملوها. المهم البنات، وهذا عندنا إلان. هانتو البنات كما شفتوا هذا إلان تا هو راه ليه منافع كثيره كتعرفوا. كيجبر العظم، كيزيدنا المخ في العظام ديالنا، كيليق حتى هو الهشاشه. واحد الحاجه باش تعرفوها البنات، هذا كيليق حتى الهرس. شي واحد كان مهرس غير كيتجبر به. الى يعني حتى هويا عملوا يعني كالو كديريه في حسوه، كتطحنيه بحال مكايا عاوتاني كيصفوا بحال مكايا. هذا إلان البنات. المهم عندنا زريعه الكتان، ها هي البنات كما شفتوا زريعه الكتان لها منافع كثيره، لا للشعر ولا للوجه ولا للذات، يعني زوينه حتى هي راه كتليق بزاف د الحوايج. بانت لي واحد العدسه كتليق بزاف د الحوايج، كتليق للشعر، كتليق للوجه التجاعيد. المهم حتى هي زوينه في هذه الوصفه البنات، وكتليق حتى هي كتليق الامساك، وكتليق حتى المفاصل اللي عنده المفاصل. وهذا البنات الحمص كما شفتوا، الحمص كلكم عارفين الحمص البنات. هذا انايا حيت ما طحنتوش، خديته مع العطار وطحنوا لي عنده، حيت الا جيت نطحنو هنا في هذه الماكينه اللي عندي غادي يخرج لي عليها. المهم الحمص البنات غادي تاخذوه طحنوه عند العطار وتجيبوه حتى هوايا وتغربلوه. انا راه غربلته، واخا طحنوا العطار بقاو فيه دوك الحبيبات قاصحين. المهم هادو هما الوصفات البنات، نبداو بسم الله. المهم كيما غتجيبوا هاد العشوب، هاد البذور اللي قلت لكم كاملين، زرعه الكتان، حب الرشاد، إلان، الحمص، كلهم غادا تنقيهم تغربليهم من الغبره، وغادا تنقيهم الا فيهم شي حجيرات ولا شي حاجه غادا تحيديهم. دابا نبداو البنات في الوصفه، نوريكم الطريقه ديالتها. المهم غتاخذوا شي آلة طحانه كيما كانت، وغادي نطحنوا بلا ما نديروهم لا نسخنوهم ولا حتى شي حاجه، غنطحنوهم بحال ما هكايا البنات. غادي ناخذوا حب الرشاد،
المهم غناخدو حب الرشاد وغادي نطحنو ونرجعو عاوتاني للاخرين. كيما شفتوا البنات، ها انتو شوفوا الطريقه ديال حب الرشاد. طحناه طحنيه وسكتي الماكينه راه شويه ما واخا هكاك راه ما كيخرجش، يعني ما يخرجش غبره، شويه كيخرج شويه حرش. دابا البنات غادي ندير إلان حتى هويا غنطحنو ونرجع معاكم. من بعد البنات بعد ما طحنا هاد البذور كامله، ها شوفوا هذا إلان كيطحن داغيا البنات وتغربلوه. وطحنت زريعه كتان، شوفوا كيفاش، وتا هي تغربلوها البنات. وهذا حب الرشاد. دابا هاد المكونات البنات كاملين اللي طحنا كما قلت لكم، بعد ما كتغربلوهم تحيدوا منهم ديك الغبره ودوك العواد اللي كيكونوا فيهم، غادي تنقوهم. ضروري ما تنقوهم البنات، ما تجيبوهمش مع العطار مطحونين، مازال الحمص تقدري تطحنيه عند العطار. اما هادو خاصك ضروري تنقيهم من الحجار، تنقيهم من داكشي اللي فيهم، عاد باش كتجيبيهم غربليهم عاوتاني ونقيهم وطحنيهم. كما قلت لكم البنات انا طحنت دابا كلشي، ما بغيتش نبقى نصور معكم داكشي باش نطول الفيديو. المهم غادي نزيد هاد المكونات كاملين. هذا عندنا إلان، غنزيد عليه هذه زريعه الكتان كما شفتوا البنات. انا تبعت معكم الطريقه كامله باش تعرفوا اش كديروا. صافي غنخلط هاد المكونات بجوج، وغادي نزيد عليهم هاد حب الرشاد. كما قلت لكم البنات حب الرشاد راه زوين، راه بعض المرات كيكون بحال ما كيضربنا غير البرد والكحبه، كنشدو واحد الملعقه كنديرها في كاس ديال الماء فاتح، نخليه حتى كيفور في البقراج، ونكبو عليه ونخليه يبقى يطلق. عاش ملي كنبغي ننعس بالليل كنشربو، كان الصباح داك الصدر ديالي مرخوف عليا. هادو راكم كنا نعرفو راه نديروهم حتى في الخبز، فيما نطيبوا الخبز نديرو حبيبات منهم نعجنوهم معاهم نديروهم، لانهم مفيدين للصحه ومفيدين للمفاصل، مفيدين اللي كيضروه الكبد ديالو، حتى هما راه مفيدين. هاد حب الرشاد ولا زريعه الكتان. وغادي نزيد عليهم هاد الحمص البنات، عطاتني كميه كثيره. شحال هادشي كلشي شحال شي 240 ريال. جبت 60 من الحاجه، عطاو كميه كثيره، شربتي وشربوا ولادك وشرب راجلك عطيتها لجيرانك، اي واحد شتي فيه الكحبه عطيها ليه في سبيل الله. غادي نخلط هاد المكونات كاملين، نخلطهم مزيان حتى يتخلطوا مزيان. ديرهم شي طبسيل يكون شويه متيسع، هذا جاني شويه ضيق، مازال انا غادي نخلطهم. المهم البنات تخلطوهم مزيان تينسجموا كلهم مع بعضياتهم، وغادي تديريهم في شي قاروره ديال الدجاج وتسديها. المهم انا غادي نشوف شي قاروره فاش غنديرها وتسديها. والطريقه ديالها البنات، عندك العسل في الدار الحر، عندك العسل غتاخدي واحد الكميه من هاد البذور وغادي تخلطيها مع العسل وتخليها في القرعه، تعودي تفيقي مع الصباح تاكلي ملعقه، مع الغداء ملعقه، مع الليل ملي تبغي تنعسي ملعقه كبيره. والوليدات الصغار حتى هما يا البنات الا كانت فيهم كحبه اعطيهم ملعقه صغيره، ديروها لهم مع الحليب يشربوه. وإلا ما عندكش العسل يا حبيبتي تقدري تسفيه غير بالماء. شوفي الكميه اللي عطاتني، يعني 240 ريال، احسن من تجيبي السيرو ب 600 ولا 800 ولا 1000 ريال وما يديرك حتى شي حاجه. كما شفتوا البنات هذه هي الطريقه ديال هاد الكحبه.
يعني تيقوني البنات، راه ما كايناش شي حاجه غنعطيها لك وانا ما مجرباهاش. كما كنقول لكم انا قناتي راه ما فيها كذوب، ما فيها حتى شي حاجه. انا ما كيهمونيش لا مشاهده ولا لايكات ولا حتى شي حاجه. اللي كيهمني هو الانسان يستافد من واحد الحاجه. راه كاع شي حاجه كتكون ضرانا وما عارفينهاش، وكندخلوا اليوتيوب كنكتبوها ونعرفوا اش كاينه، واش كتصدق ولا ما تصدقش. المهم البنات هذا هو الفيديو، ونتمنى منكم يعجبكم هذا الفيديو وجربوا هذه الوصفه البنات. ما ديري لا لايك لا تعليق لا تحسري سيري تجربيها وعاود شوفي عندي ديري لي اللايك وكتبي لي في التعاليق، لانني هذه الوصفه البنات رانا عارفاها وجربتها عاد باش درتها معاكم. راه حتى جربها الجوج ديالي وفاتو الكحبه. كانت في واحد الكحبه حنا ناعسين ونسمعوا الليل كامل وهو كيكحب مصدع الظهر، غير عملت ليه هذه الوصفه هو يفوتوا الحال 3 ايام ما بقاش كيكحب. يلا البنات نخليكم على خير، ونتمنى نكون خفيفه على قلوبكم، وبسلامه عليكم البنات. حلقه اخرى ان شاء الله او فيديو اخر ان شاء الله. يلا مع السلامه.